شوف الفيديو ده كده. خلي بالك، عايز اقول لك على كلمتين بس صلي على سيدنا النبي الاول. هو مش ثقة في النفس زي ما العنوان مكتوب، لا، هو ده تهور من الاسد. ظن ان هو كبير ويقدر يخش يهاجم الافعى. عارف، فيه ناس كده ممكن تتهور وفي لحظة تدمر الدنيا وتدمر حياتها. يعني ايه؟ يعني مثلا ممكن واحد في ساعة تهور يرمي يمين طلاق على مراته فيدمر الدنيا، وتكون مثلا الطلقة الثالثة وما عادتش تحل ليه. ممكن في لحظة يضرب ابنه ضرب مبرح أو ضرب جامد يموته. ممكن الإنسان يتهور ويعمل أي حاجة، يخرب أي حاجة. فالتهور والاستعجال مشكلة. كان في واحد حطاب، الحطاب ده كان له ابن صغير ومفيش حد يرعاه، بس كان عنده كلب وكان الكلب وافي جدا. فساب الكلب مع الطفل وراح يجيب حطب. رجع لقى الكلب البوج بتاعه من عاص دم او فيه دم، وعمال يهبهب قدام الكوخ بتاعه او اللي هو العشه بتاعته اللي هو عاملها. فجن جنونه، اجى بالفأس او بالبلطه ونزل على الكلب. قال لك بس هو كل ابني، وقتل الكلب. دخل يشوف ايه الحكايه، ايه اللي حصل. وجد ابنه نايم وفيه ثعبان ضخم، والكلب انقض عليه، قطعه حتت حتت، ورجع ندم على اللي هو عمله. فالتهور مشكلة كبيرة جدا. اوعى في يوم تتهور، اوعى في يوم تاخد قرار وانت متعصب، لان ساعة الغضب مشكلة كبيرة جدا. مش هنقول اكتر من كده، ربنا يرحمنا ويهدينا ويلطف بينا. اوعى في يوم من الايام تتهور او تغضب، لان التهور مشكلة كبيرة جدا. صلي على سيدنا النبي وشارك الفيديو لعل احد يستفيد. والسلام عليكم.